الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 12 من يوليو. يواصل الجيش الروسي تقدمه في جبهات سومي خاركيف، ولأول مرة منذ مدة قصيرة الجيش الروسي يشن هجوما مضادا ويتقدم في جنوب دونيتسك. ولكن ما الذي حصل في زابوروجي؟ هناك هجوم أوكراني مضاد واسع جدا تمكن الأوكران من توسيع سيطرتهم هناك. سنتحدث حول كل هذه الأمور في هذا الفيديو. أتمنى من حضرتكم مشاركة الفيديوهات، مشاهدتها للنهاية. إن كان لديكم أي اقتراح أي تعليقات أرغب جدا برؤيتها وأشجعكم على ذلك. ولنبدأ مباشرة بما يجري في سومي. الوحدات الروسية في هذه المنطقة تواصل تقدمها باتجاه موريستيا. الجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ أكثر من كيلومتر ونصف على امتداد 3 كيلومترات. كما تلاحظون هذه المنطقة سأشير إليها هي مليئة بهذه الغابات الموجودة على كامل هذا النطاق. القوات الروسية تحركت بداخلها، وطبعا يأتي ذلك بعد تقدم كان قد حصل بالأمس. وسع الجيش الروسي سيطرته على هذا المكان، وشرحت لكم أهمية هذا التقدم، خاصة أنه على الحدود مباشرة مع كورسك في روسيا. وبالتالي القوات الروسية اليوم تحاول تأمين منطقة إضافية، بلدة يمكن أن تشكل قاعدة لحماية كورسك في هذا الاتجاه. وفي حال تمكنوا من التقدم باتجاه فيديكا روفيتسيا سيحصل الجيش الروسي على منطقة تمكنه من الدفاع باتجاه جورنال، إحدى المناطق التي كان الأوكران قد دخلوا إلى كورسك منها. وبالتالي هذا أمر يعني دوما ضعوه في الحسبان، أنه يعني من هنا اخترق الأوكران يوما ما باتجاه روسيا، والروس اليوم يعملون على هذه المنطقة لإغلاق أي ثغرات. كذلك الأمر تستمر المواجهات في مساع من الجيش الروسي للتقدم على طول هذا الخط من كيندراتيفكا باتجاه خوتين. لمن لم يشاهد الفيديوهات السابقة، فالجيش الروسي كان قد سيطر على كيندراتيفكا في 7 أو 6 من يوليو كما أذكر. فرض كامل سيطرته هنا ويواصل عملياته في كامل هذه الجبهة. الآن ننتقل إلى مقاطعة خاركيف. في مقاطعة خاركيف في محور فولشانسك تحديدا في الجبهة الشرقية لهذه المدينة، القوات الروسية أيضا تواصل تقدمها جنوب فولخيفكا وجنوب كرايشني. نفس الأمر بالأمس سيطر الجيش الروسي على هذه المنطقة. اليوم مع ساعات الصباح تواصلت الوحدات الروسية نشاطها وتقدمت حتى فرضت كامل سيطرتها بهذا الاتجاه. عمق التقدم للوحدات الروسية كان 1.39 كيلومتر بامتداد 3 كيلومترات. كان الجيش الروسي قد تقدم على طول المنطقة. هنا إن كنتم تلاحظون الوحدات الروسية تحاول الاقتراب من بعضها البعض ومواصلة التقدم نحو الأمام. يوجد هنا الكثير من البلدات في عدد من الاتجاهات، بعضها في الوسط والبعض الآخر على الأطراف على طول النهر، وبيليغورودياز في هذه المنطقة. الوحدات الروسية تتحرك نحو هذه المناطق كافة، والقوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان إعاقة الهجوم الروسي عبر محاولة إبقاء خطوط قتال اشتباك قدر الإمكان، إلا أن الجيش الروسي واصل التقدم في هذه الجبهة. أما فيما يتعلق بجبهة جنوب دونيتسك، هنا وبعد قول سلسلة من العمليات لفترة طويلة للجيش الأوكراني في محور جنوب دونيتسك وفي محيطه في دانيبرو باتجاه فانيفكا، الجيش الروسي شن هجوما مضادا باتجاه بيدابني تمكن على إثره من استعادة السيطرة على هذه المساحة في جنوبي البلدة. التقدم الروسي كان على كامل هذه المنطقة كما تلاحظون. عمق التقدم بلغ 550 مترا بامتداد كيلومتر ونصف. القوات الروسية سيطرت على طول هذا الشارع في هذا الاتجاه وهذا الحي وعلى طول المنطقة هنا. الوحدات الروسية تحاول الضغط قدر الإمكان، يعني رغم الهجمات الأوكرانية التي كانت تحصل طوال الوقت في هذه المنطقة، إلا أن الجيش الروسي كان يحاول تنفيذ بعض الهجمات المضادة
لإعاقة التقدم الأوكراني، إبطاءه ومحاولة استعادة بعض المواقع. اليوم القوات الروسية أيضا بدورها تنفذ سلسلة من الهجمات باتجاه نوفوخاتسكي في محاولة لاستعادة السيطرة عليها. البلدات هنا تشكل قول مراكز قوة بالنسبة للطرفين، هي تساعد على الحصول على مواقع إمدادات. مراكز يمكن قول تشكل نقطة للتحرك في ضمن هذه المساحات المفتوحة، وبالتالي الأمر ليس سهلا على أي من الطرفين. لذلك اليوم تجدون كما لاحظتم في جنوب دونيتسك كما في اتجاهات دانيبرو وزابوروجي كان مناطق رمادية واسعة نتيجة التداخل وعمليات الاختراق التي ينفذها كلاهما. والآن نصل إلى جبهة زابوروجي. ما الذي يحصل؟ الجيش الأوكراني تمكن من التقدم بشكل واسع. التقدم أدى إلى سيطرة الوحدات الأوكرانية على ريفني، استردوا السيطرة على هذه القرية وعلى كامل المنطقة المحيطة. كما تلاحظون الاختراق كان بعمق 3 كيلومترات ونصف، وأيضا بشكل تقريبي بعرض نحو 3 كيلومترات ونصف. التحركات مستمرة والضغط واسع، والهدف هو أن يكون هناك عمليات مستمرة للجيش الأوكراني، ولكن ليس فقط في هذه المنطقة. يعني اليوم الأوكران استطاعوا تثبيت نقاط سيطرة في اتجاه هذه المساحة، ولكن سلسلة الهجمات الأوكرانية مستمرة كما شاهدنا في اتجاه نوفوسيليفكا وهيليوبيلسكي، وعمليات واسعة جدا للعودة إلى بول في هذا الاتجاه من جنوب هيركي وباتجاه زيزنيشني، وفي اتجاه كوباني هناك ضغط كبير على كامل هذه المنطقة، يحاول الأوكران استرداد السيطرة عليها. أما في الشمال فالمعركة واسعة باتجاه فوزديشيفكا التي أيضا تتعرض لعمليات ضغط كبيرة، خاصة بعد التقدم الأوكراني الذي حصل مع ساعات الصباح. إذن لدينا جبهة واسعة قوية في اتجاه زابوروجي. البعض كان قد سأل ماذا عن جبهة دانيبرو؟ العمليات هنا مستمرة والاشتباك متواصل، وطبعا نتيجة قول يعني تركيز الطرفين على هذه المنطقة، الاشتباكات يعني خريطتها لم تتغير خريطة السيطرة، إلا أن الاشتباكات قائمة داخل بلدة أولكساندريفكا، ولا تزال قائمة في هذه المساحات المفتوحة على كامل هذا الامتداد في مقاطعة دنيبرو. أما على صعيد العمليات في اتجاهات كوستانتينيفكا وليمن فيجب الإشارة إلى أمر هام للغاية. الأوكران باتوا ينفذون هجمات أكثر في مدينة ليمن، يحاولون أن تكون المبادرة بيدهم وينفذون سلسلة من الهجمات في هذه المناطق، ويحاولون الضغط على خطوط الإمداد الروسية في المنطقة هنا. يعني لمن لا يعلم، خطوط الإمداد تشكل شريان الحياة لأي قوات، والجيش الروسي في هذه المنطقة إمداداته تأتي على طول المنطقة وتتوزع في داخل المدينة. لذلك كان الجيش الروسي يحاول ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض كي تأتي خطوط إمداده من هنا وتدخل باتجاه القسم الآخر، إلا أن الأوكران يحاولون عزل هذه المنطقة وعزل هذه المنطقة، فتصبح القوات الروسية الموجودة هنا بدون أي إمدادات. لذلك هي عملية ضغط كبيرة من قبل الجيش الأوكراني. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوفيكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين. لا تنسوا دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، وإلى اللقاء بفيديو آخر.